حياكم الله مشاهدينا الكرام، ولقاء يتجدد من خلال برنامج reaction. انت تقدر تساعد الانسان المحتاج، خاصة اذا تشوف رجال كبير وبالطريق ويطلب المساعدة من الغير، الكل نساعده، وهذا مشهد معتادين عليه. بس الما معتادين عليه بين نشاهد المحتاج والرجل المسن يتجاوزون عليه بالشارع، وهو طالب للحاجة والمساعدة والإعانة لظروف اللي يمر بيها، الظروف الصعبة. مجتمعنا يتقبل بأن الرجل اللي محتاج المساعدة نساعده بالتجاوز أو ندفعه أو نهينه. ما أتصور هذا المشهد مألوف بالنسبة للشارع العراقي والمجتمع. الظاهرة كلش غريبة، ومن يقول راح يتقبلوها؟ وشنو راح تكون ردة فعل الشارع اللي يشاهدون هذا الرجل الكبير يندفع ويسقط بالشارع؟ خلونا نتابع المشهد. السلام عليكم حبيبي، شلونك قلبي؟ لا اطلع لفوق. الله يبارك فيك. اريد اطلع لفوق. ربع. بعيد لو قريب؟ ربع. السلام عليكم حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك قلبي؟ اريد اطلع للفوق. السلام عليكم. اي اريد اتمشى. مساعدة رحمه على اهلك، يهني بشبابك، الله يوفقك. شو ما الدواء، والله ما الدواء، رحمه على ما خلي. الله ينطيك. شو يطلع مني لك انعم الله والله. لا يا شوي رحمه على اهلك. لا تعطي كذاب. اخ الله يهني بشبابك، الله يوفقك. ليش كذاب؟ ليش؟ ليش عمي كبير انا مقدى بيك، رحمه على اهلك مقدى بيك، يوفقك الله، الله يستر عليك. لا. ليش بابا ليش؟ وسختني. ليش وسختك ليش؟ الله يهني بشبابك رحمه. الله يوفقك، والله مقد ابوك، والله مقد ابوك عمي. ليش هيك؟ ليش هيك الشباب صارت؟ الله يهني بشبابك عمي، الله يوفقك. ليش ليش ليش؟ مثل بيك انا عمي، مثل بيك، الله يوفقك. ليش هيك؟ ليش؟ ما تدور عمي، انا قد بيك، ما عشت. الله يسلمك، الله يوفقك، رحم الله والديك، صار عليك. الله يوفقك حبيبي، الله يوفقك، الله يوفقك. السلام عليكم، شلونكم؟ اخبارك؟ اريد اطلع للفوق، اريد اطلع للفوق. عاجبني اتمشى يعني ما. السلام عليكم. السلام عليكم. رحمة عليكم مساعدة، الله يوفقكم، الله يهني بشبابك عمي، الله يستر عليك، رحمة على اهلك، ولا ما الدواء، ولا ما الدواء، الله يوفقك. جاي نسولف، جاي نسولف. ليش مقدى بيك؟ ما تستحي، لك ما تستحي، مقدى بيك عمي، رحمة على اهلك. ايدك، ايدك شوية، ايدك. الله يوفقك. ليش هيك؟ ما تستحي، مقدى بيك. ها شوف شيباتي، الله يوفقك. ليش هيك عمي؟ ليش؟ الله يهنيك. اخ رجلي. وين اطلع؟ لك ليش هيك؟ ليش؟ لك ليش؟ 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 الله يكثر من امثالك. انت عصاب وتفتهم. لك والله عيب عليك، والله عيب عليك. برنامج تجربه اجتماعية حبيبي. تعال تعال عمي، تعال تعال عمي، تعال. كاميرا كاميرا عمي، تعال. برنامج عجيب. السلام عليكم. رحمة على اهلك، ساعد، الله يهني بشبابك، الله يوفقك، يرحم، ساعدني. ما الدواء رحمة على امك، ما الدواء رحمة على يهني بشبابك، رحمة على اهلك. يا يابا، يا يابا، ليش هيك؟ ليش عمي؟ ليش؟ ليش هيك عمي تدفعني؟ رحمة على امك. ليش هيك؟ ما الشقر ما الدواء رحمة على امك، ما الدواء. هذا كذب وراح اجنزك. رحمة ما الدواء رحمة. روح لا تلح. تعال خالي ساعدني، خالي ساعدني شوية، رحمة على امك. اتمشى، اريد اتمشى. السلام عليكم. السلام عليكم، مساعدتك رحمة على الله يهني بشبابك، يحفظ لك والدتك وامك، الله يوفقك، رحمة على اهلك، ساعدني حبيبي، ساعدني حبيبي. الله يساعدك حجي، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ اريد اطلع للفخمه. عاجبني اطلع للفخمه، اريد اتمشى. السلام عليكم. الله يهنيك شبابك، ساعدني شوي. ولو ما العلاج عمي. اريد اطلع للفخمه. ما العلاج ولو، رحمه على اهلك. ترى ما رحمه على لا تلح. لا تلح. ليش؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ ليش؟ ليش؟ ليش اجتماعية؟ الله يهنيك، ليش؟ ليش؟ ليش عمو ليش؟ شلونك حبيبي؟ اريد اطلع للفخمه. اطلع للفخمه، عاجبني اتمشى. لا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. رحمه على اهلك، عندك شغل تساعدني الله يحفظك. خردة. ولو ما مال علاج رحمه، مال كروه، رحمه على امك، يوفقك الله، الله يستر عليك، الله يحفظك. خردة ما عندي. رحمه شلون ما كان، بس المهم مال علاج. وين اطلع للفخمه؟ ما اقدر وسكر عندي. الله يوفقك، يستر عليك. ها؟ يهني بشبابك، الله يوفقك، يحفظ والدتك، رحمه على اهلك. لا تلح. ليش؟ شو مسوي لك؟ ليش؟ تعال عمي ساعدني عمي. اخ ظهري. ليش دفعتني؟ شو مسوي لك هو؟ وقاعد. شو مسوي لك هو؟ يا احكي. ما يخالف. رحمة على أهلك. كذابين كذابين، شنو يعني كذابين؟ رحمه على اهلك. تابعنا من خلال هذا المشهد ردود افعال الشارع بطريقة التعامل اللي زرعناها من خلال الممثلين، تجاوز على الرجل المحتاج. انت المحتاج احنا متعودين دائما نساعده، اذا ما تساعده عوفه بحاله، مو تسيء له وتتجاوز عليه. كانت ردود الافعال البعض متوقعها والبعض ما متوقعها. اذا كررنا التجربة، لكن هاي المرة نخلي امراة كبيرة بالسن محتاجه للمساعدة وتتعرض الى نفس الطريقة بالتجاوز وتندفع بالشارع. مجتمعنا راح يتقبلها؟ واحنا الكل من نشاهد مرة كبيرة موجودة بالشارع ومحتاجة نتعامل وياها كأم، كأخت، ما نقدر نتجاوز عليها، لأن بهذه الطريقة راح نكون مخالفين لكل القوانين السماوية والأرضية. خلينا نتابع المشهد، شنو كان رد فعل الشارع، نفس التجربة لكن هاي المرة امرأة محتاجة. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ اريد اطلع للفخمه، اطلع للفخمه. اتمشى، روح حجي، روح، لا تلحين، لا تلحين. شلونك حبيبي؟ اريد اتمشى للفخمه، من هنا اطلع. وبعدين شلون؟ هاي وين؟ وين؟ هنا قريبه؟ لا تلحين وياي، راح. ها؟ السلام عليكم شباب، شلونكم حبيبي؟ اريد اطلع للفخمه. الله يسلمك، الله يخليك. لا تلحين، قلت لك لا تلحين. هنا؟ السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ اريد اطلع للفخمه. والله دوخ علي. ما تندل هنا؟ لا والله ما. زين انا جيت من الناس زحامات، الواحد يدليني هيك، واحد يدليني هيك، شلون؟ الشغلة شنو؟ من هنا ابو نواس. ايه. من هنا لازم تفوت. ايه. بابا. وياي شلون؟ على بابا. ندخل ليه؟ لا ما عندي، ما عندي. روح لا تلحين. على بابا. لا تلحين. على بابا. وين اطلع هسه؟ من هنا المفروض تطلع، يعني انت من هنا ابو نواس، من هنا. حتى لو ربع. قلت لك لا تلحين. حتى لو ربع. روحي حجية لا تلحين. روحي. حتى لو ربع. ما عندك حد؟ السلام عليكم، شلونك حجي؟ اريد اطلع للفقمه. للفقمه وين اطلع؟ السلام عليكم، شلون؟ اريد اطلع للفقمه. على بابا. على بابا. على بابا. شنو؟ ربع. على وين؟ على بابا. تمشي. حتى لو ربع. علاوي. للفقمه. حتى لو ربع. للفقرة. لا تشلبي، لا تشلبي، لا تشلبي. لا لا. كذابه. هذا كيف قال؟ هذا لا هسه غير حاجيني، سالتني انا جاوبك. جاوب. طيب بالك تمشي. ما يتشلبي. روح يعني. روح. لا تشلبي. روح روح عليك. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ اريد اطلع للفقمه. للفقمه. انا مكيف من هنا واريد اطلع. تردين؟ ربع. عندك خبره؟ وين اطلع؟ لا تلحين، جاي نسولف، لا تلحين. وين اطلع حجي؟ بابا لا تلحين، روحي. لا تشدابي. واخري. وين اطلع الفقمه؟ تابعنا من خلال التجربة الثانية ردود أفعال الشارع اللي حقيقة ما تقبلوا ردة الفعل بدفع هاي المرأة المحتاجة. المفروض الغير كان يساعدها ينطيها، لكن احنا حاولنا نزرع تجربة معينة ونشوف شنو ردة فعل الشارع من نتجاوز على مرأة محتاجة كبيرة بالسن. وهذا حقيقة مشهد جدا مؤلم، بالإضافة مفرح لردود الأفعال اللي تابعناها من خلال ما حد قبل وما حد رضى على اللي صار لهاي المرأة المحتاجة. مشاهدينا، وصلنا إلى ختام حلقتنا اليوم من برنامج رياكشن. نتمنى كل ما قدمناه نال رضاكم. دائما نلتقي وياكم على حب الوطن. في أمان الله.